لله الذي لا يحمد على مخلوق سواه. الله يحمد على كل شيء سبحانه، لأنه لا يفعل شيئا عبثا ولا يفعل شيئا إلا لحكمة، فهو المحمود على كل حال بلا شك. نعم، لكن لو يقال الحمد لله المحمود على كل حال كان هذا أحسن من محمود على مكروه، بل يقال الحمد لله المحمود على كل حال. نعم.